اخواتي الحلوين، جايبه لكم النهارده مش بس تطبيقات رهيبه للموبايلات بتاعتكم، بل وكمان جايبه لكم العاب جربتها بنفسي ومتاكده انها هتعجبكم ان شاء الله. بدل ما اطول عليكم، انا عايزه اقول لكم على حاجه. انا شايفه ان تطبيقات الاندرويد عجباكم شويه، وفي بعض الناس سالتني على تطبيقات الايفون. اكتبوا لي انتوا كام واحد بالظبط عاوزين تطبيقات للايفون عشان نبدا نتكلم عنها، ويلا بينا ندخل في الموضوع على طول. السلام عليكم، انا ايمان محمد. ايه رايك في تطبيق للخلفيات شكلها جامد جدا، وفي نفس الوقت الخلفيات دي بتسمح لك باستخدام الذكاء الاصطناعي انها تحلل اي صورة موجودة عندك، وكمان تفصل الشخص او العنصر اللي موجود فيها عن الخلفية، بحيث تسمح لك ان انت تحط الساعة بتاعتك ورا الشخصية بالشكل الجامد ده. من الاخر يعني تدي لك خلفيات تأثير العمر. هتفضل بس مشكلتك الوحيدة ان انت ازاي تخفي الساعة الاصلية بتاعتك اللي الموبايل بيحطها عندك بشكل افتراضي. وبصراحة دورت عند يوتيوبرز كتير لحد ما لقيت واحد منهم حاطط حل معين كده لمعظم انواع الموبايلات. هسيبه لكم موجود في اول تعليق، فتأكدوا ان انتوا تجربوه وتقولوا لي شغال معاكم ولا لا. انا اتكلمت عن التطبيق ده قبل كده، بس هكلمكم عنه مرة كمان. ده تطبيق عبارة عن بحر من ادوات الذكاء الاصطناعي. هو مش بيخليك تستخدم كل ادوات الذكاء الاصطناعي جوه التطبيق، ولكن هو بيعرفك عن التطبيقات والادوات بتاعة الذكاء الاصطناعي، سواء اشهرها او حتى الجديدة فيها. تطبيق مجاني وكمان بيدعم اللغة العربية، يعني تقدر تعتبره كمرجع لادوات وتطبيقات الذكاء الاصطناعي موجودة على موبايلك. في اكتر من 2500 اداة وتطبيق. حلو قوي بصراحة. ده بيخليك لما تشاور للموبايل بتاعك من الكاميرا الامامية قدام كده، الشاشة بتتقفل، ولما تشاور له مرة تانية الشاشة بتتفتح عادي جدا. كل ده من خلال الاعتماد على مستشعر التقارب اللي موجود في موبايلك. فتأكد ان موبايلك بيدعم المستشعر ده قبل ما تحمل التطبيق. عارف انت الحاجة اللي تخلي شكل موبايلك حلو وفي نفس الوقت يكون مفيد؟ اهو ده التطبيق بقى اللي بكلمك عنه. تطبيق بيدي لك ويدجت او اختصارات مفيدة وكمان شكلها حلو. الفكرة كلها انك تقدر تحط اختصار على شاشة الموبايل الرئيسية بتاعتك تكون مثلا فيها كل تطبيقات الذكاء الاصطناعي اللي انت بتستخدمها، او حتى تعمل اختصار شكله لطيف كده لتطبيق الكاميرا، او لايا كان التطبيق المخصص اللي انت عاوز تعمله. وكمان ويدجت للساعة، للآلة الحاسبة. تقدر تفتح التطبيق وتختار الويدجت اللي انت عاوزها وتضيفها على الشاشة الرئيسية بتاعتك بالشكل الجميل ده. الحلو فيه انه فيه اختصارات كتير جدا مجانية ومتأكدة انها هتعجبكم، وفي كمان حاجات مدفوعة لو انتوا حابين تشتروها. ده بقى تطبيق مفيد 100% لأي حد بيفكر ان هو يعمل نشاط رياضي سواء في البيت او حتى في الجيم. فكرة التطبيق ان هو بيعرض لك التمارين ازاي بتتعمل بالظبط. يعني بعد ما تحمل التطبيق هيعرض عليك ان انت تشتريه، ممكن تشتريه او تكمل في المجانية وتبحث عن اي مثلا الركبة، الباي، تراي، ولا معرفش بتسموها ايه، وهيجيب لك التمرينات اللي ممكن تتعمل في الاجهزة اللي موجودة في الجيم، او حتى التمرينات اللي ممكن تعملها في البيت. بعد ما تفتح او تضغط على اي تمرين من دول بيجيب لك صورة متحركة للطريقة الصحيحة اللي ممكن تعمل بيها التمارين دي بنفسك. يعني تقدر تقول كأن عندك كوتش كده او مدرب خاص بيك انت لوحدك موجود على موبايلك عادي جدا. وده اعتقد الحل اللي كلنا محتاجينه، حاجة تعرفك ايه افضل مكان في البيت فيه احسن اشارة او شبكة للواي فاي. مش بس كده، كمان هيعرفك ايه اقوى شبكات الواي فاي اللي موجودة حواليك حتى وان كانت مخفية، وايه افضل شانل او قناة تقدر تظبط عليها اشارة الواي فاي بتاعتك من اعدادات الراوتر. حاجات تانية كتير جدا زي انك تقدر تفتح تطبيق الكاميرا وهو يعرض لك شكل كده حواليك في البيت عن افضل مكان او درجة شدة وضعف قوة شبكات الواي فاي. اتمنى اكون وصلك قصدي. وده تطبيق سألتوني عنه كتير جدا ومع ذلك بقول عليه كل مرة وبتنسوه. هو تطبيق بيغير لك شكل الخط اللي موجود على موبايلك وكمان شكل الايموجي بتاعتك. سبق وشرحناه في الفيديو الاخير اللي هو ازاي تغير شكل موبايلك. شرحته على موبايل اوبو وشرحته كمان قبل كده على موبايلات سامسونج. تقدروا تشوفوا الفيديوهات كلها، هسيبها لكم في الوصف. بصراحة التطبيق ممتاز، مجاني. اي نعم فيه شوية اعلانات رخمة كده، ولكن كونه مجاني دي حاجة كويسة. كمان تقدر تضيف اي خط عجبك، تقدر تحمله من اي موقع وتضيفه جوه التطبيق ده وتخليه هو خط موبايلك الاساسي زي ما انا عملت. الناس اللي مهتمة بصناعة المحتوى، انا كنت بجد اتمنى يكون في تطبيق موجود زي ده اول ما بدأت في صناعة المحتوى. تطبيق مونتاج بسيط وسهل وموجود على موبايلك. هو تطبيق اديتس بتاع انستجرام. انا عارفة ان هو لسه في بداياته، ولكن مؤخرا بقى ينزل له شوية تحديثات حلوة جدا. احلى ميزة فيه ان هي ميزة عزلك عن الخلفية بالذكاء الاصطناعي. كمان في ميزات فيه زي انك تقدر تصدر الفيديو باعلى جودة، في ميزات زي تنقية ووضوح الصوت وتحسينه، كمان ميزات كتير جدا زي
زي التأثيرات والانتقالات وحاجات تانية كتير بدأت تضاف في الفترة الأخيرة، واللي من أهمها هي كتابة الكلام اللي انت بتقوله قدامك على الشاشة أو ما يعرف بالكابشن. كل ده تقدر تعمله أكتر من كده كمان، وتحفظ الفيديو عادي وتنشره حتى من إيديتس كمان عادي على انستجرام مباشرة، وده على فكرة هيخلي وصول الفيديو بتاعك أحسن حسب كلام المدير التنفيذي لإنستجرام نفسه. وكمان في أخبار بتقول إن هو هيكون متاح بشكل قريب جدا على نسخة الويندوز أو على الكمبيوتر، فمستنيين التحديثات. ودلوقتي بقى مع الألعاب، أهم لعبتين جربتهم مؤخرا وبصراحة عجبوني جدا. اللعبة الأولى وهي اسمها جراني، أو زي ما أولاد أختي بيسموها تيتا الشريرة. اللعبة دي بمنتهى البساطة بتشتغل أوفلاين عادي جدا، منها 3 مستويات، سهل المتوسط والصعب. بمنتهى البساطة حضرتك بتكون شخص تم اختطافه من الحاجة العجوزة دي وحبساك في البيت، والبيت ده مقفول من كل الاتجاهات، وشغلتك في الوقت ده ان انت عندك 5 أيام تحاول ان انت تهرب من البيت ده. ولكن ما يغركش الموضوع وتفتكر ان الحاجة سهلة. انت طول ما انت ماشي بتحاول تجمع اجزاء، مفاتيح، موتور عربية، ايا كان، وصور وحاجات تانية كتير. ولكن خلال رحلتك في بحث تجميع الأجزاء دي، الولية العقربة دي ودانها تسمع دبة النملة، فممكن تلاقيها في أي وقت واقفة وراك وبالشومة على دماغك، وبالتالي هتبدأ في اليوم اللي بعده إلى أن ربنا يكرمك وتنجح أخيرا وتهرب من البيت ده بسلام. شخصيا لحد دلوقتي ما عرفتش أهرب، ولكن بجد هي لعبة ممتعة. في كل مرة بتضرب فيها هي في كل مرة بتضرب فيها بحاول مرة كمان إلى آخره لحد ما أنجح، وإن شاء الله ادعولي ربنا ينجحني يعني. فبصراحة بنصحكم تحملوها وتجربوها، تحديدا إن هي مجانا وبتشتغل بدون إنترنت. أما اللعبة التانية وهي اللعبة الأكثر شهرة حاليا وهي لعبة بوبي بلاي تايم. اللعبة دي بمنتهى البساطة بتكلمك عن مصنع ألعاب ولكن مهجور، تحولت الألعاب اللي موجودة فيه لألعاب كارهة للبشر. بالتالي حضرتك بتدخل المصنع ده وبتكون المهمة بتاعتك هي إنقاذ اللعبة اللي اسمها بوبي، اللي هي العروسة المتخلفة دي. وأثناء رحلتك دي بتواجه ألغاز وبتقدر تقعد تحلها واحد ورا التاني لحد ما في النهاية بتقابل الوحش الخاص بكل جزء. الوحش في الجزء الأول واللي هو هاجي واجي بابتسامته اللطيفة دي، بتفضل تحاول تهرب منه أو تتخلص منه إلى أن تنقذ العروسة بوبي. وفي النهاية بتروح للجزء الثاني والثالث والرابع لحد الجزء الخامس. واحدة من أكتر الألعاب اللي أنا استمتعت بيها جدا، وبصراحة تحفة، تحديدا لما بيكون جنبك حد. يعني أنا ولاد أختي بيفضلوا حواليا كده، التفاعلات بتاعتهم أو التعليقات بتاعتهم بتكون حلوة قوي، وحقيقي بيكون وقت ممتع جدا. الميزة بتاعتها إن هي بتشتغل على كل الأجهزة، سواء الكمبيوتر سواء الآيفون أو الأندرويد أيا كان. ولكن في عيب بسيط جدا، إن هي اللعبة مدفوعة، فتأكد ان انت تحملها، تدفع فلوس، او حتى شوف بقى انت تحملها منين بطريقة اخرى. لكن في النهاية انا متأكدة ان التجربة بشكل عام هتعجبكم 100%. دي كانت كل حاجة، مستنية بقى رأيكم في التعليقات واسئلتكم. وما تنسوش لايك واشتراك في القناة، مش هيخسروك اي حاجة ولكن هيساعدوني كتير. عشان كده ما تكونش اناني وسيب اشتراك ولايك للفيديو، واستنوا الجديد ان شاء الله. الفترة اللي جاية هعمل شوية فيديوهات اتمنى ان هي تكون مفيدة ليكم. وشوفوا الاجزاء اللي فاتت فيها شوية تطبيقات على فكرة دايما بتكون مفيدة ومسلية بالنسبة لكم. أنا إيمان محمد، شكرا ليكم دايما وأبدا. أشوفكم الفيديو اللي جاي على خير.